السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم مولا يا أحباب، أتمنى يا رب تكونوا بخير. أهلا بكم مع أحمد صالح وبقناة حكاية شغف وباستكمال للكورس المتكامل عن كل ما نحتاجه في برنامج المونتاج الجميل أدوبي بريمير بنسخة 2022. وصلنا اليوم مع حضراتكم إلى كيفية التعامل مع عناصر الجرافيك بالعموم وأهمها التايتل أو النصوص والعناوين. فخلنا نبدأ مباشرة بهذا العمل، لكن لو تكرمتم ضغط مفتاح اللايك وترك التعليقات وتعمل مشاركة لهذا الفيديو. وأيضا إذا كنت ضيف جديد على قناتنا نتشرف فيك، اضغط مفتاح الاشتراك وفعل مفتاح الجرس ليصلك من أحمد صالح كل جديد. رح ناخذ بتطبيقات عملية مباشرة كل ما نحتاجه من معرفة وأدوات من الصفر تماما في كيفية إضافة عناصر الجرافيكس إلى برنامج أدوبي بريمير والتعامل معه ابتداء. فلو توجهنا إلى قائمة فايل ومن النيو رح أشوف في عندي بعض الخيارات. من أهمها واللي مر معنا باللقاء السابق كان هو عبارة عن إضافة طبقة شفافة Adjustment Layer، ضفنا عليها التأثيرات ورح ناخدها بالأيام الجاي كيف رح نعتمد عليها بتوحيد ألوان الفيديو. على العموم اليوم رح ناخد الكلر ميت، هي الطبقة بتعتمد على لون محدد. رح اختارها، يعطيني نافذة بختار منها أوكي، وبيقول لي حدد لون لطبقة الكلر ميت. خلني اختار أي لون ما عندك مشكلة فيه، وليكن لون الأخضر، لون الأصفر، لون الأزرق، أي لون، هذا الموضوع عندك. طيب نختار أوكي ومن ثم أوكي. إذا حبيت أنك تعيد التسمية بتعيدها، وإذا ما حبيت تضغط على أوكي مباشرة. راح تنضاف معنا الطبقة الخاصة بالكلر ميت بهذا المكان أو بنافذة العناصر المستخدمة بهذا المشروع. راح أنقر على الطبقة وبسحبها إلى أعلى الفيديو مثل ما أنا شايفين، ورح نشوف أنه هي عبارة عن طبقة سوداء. إذا نقرت عليها مرتين بإمكانك تغير اللون إلى أي لون آخر مباشرة، رح يتلون معك حتى أثناء الفيديو. تمام، كلام جميل. خلنا ناخد لون يكون أكثر عتامة شوي وليكن بهذا الموضوع. مثل أي طبقة تانية لما أنقر عليها رح تتفعل لي قائمة الإفكت كنترولز. تمام، رح ممكن نستفاد من فصل، كيف نفصل طبعا السكيل بنسبة الطول العرض، ونكبر ونصغر الطول لحال والعرض لحال. طيب خلني أشتغل وليكن على هذا المثال بهذا الشكل. تمام. طبعا في البداية ممكن أضع لها تأثير، هي موضوع الفيد، تأثير الدخول. خلني أوسع شوي. تمام، ممكن بالبداية نضع تأثير دخول بالاستخدام أو بالاستعانة بخيار الأوبسيتي. بنضيف الكي فريم وبنحدد القيمة 0 وبتأكد أنه هو عبارة عن يعني في البداية. ونسحب الأمام شوي وبنضيف كي فريم آخر وبجعل القيمة 100. فالآن الدخول أصبح شفاف بهذا الشكل. خلني أعمل ميوت مشان موضوع الصوت ما يزعجنا. رح نشوف كيفية الدخول صار لهذه الطبقة اللي أخذناها، والأصل تكون فيها على الشاشة كاملة، فيك تعمل منها أي شيء يخطر على بالك. نفس المبدأ بإمكانك تقفل بالفيد أوت. تماما، نضيف كيفريم آخر ومرجع القيمة إلى 0 وبتأكد أن آخر كيفريم هي عندي إياها لنهاية الطبقة. فنحن لو شغلنا الآن راح نشوف شيء جميل لعرضه. ممكن طبعا خلاله ممكن انك تغير بالاوبسيتي، ممكن هذه القيمة تجعلها اقل شفافية، يعطي شيء من الجمالية، ونفس الشيء القيمة اللي ما قبل الاخيرة تكون شفافة بهذا الشكل. فلو شغلنا راح نشوف شيء جمالي لعرضه. ممكن نستفاد بمثل هذه الطبقات لوضع النصوص عليها. بضغط على الكيبورد حرف التيم أو بناخذ التكست من هذا المكان وبنقر بأي مكان لحتى أبدأ بكتابة نص على الشاشة. وليكن عندي على سبيل المثال كورس أدوبي بريمير برو 2022. باخذ أداة التحريك أو حرف الفي من الكيبورد وبنقر مع السحب لحتى نضع النص مثل ما هو. خلونا نتعرف على العناصر ممكن استفاد منها بتنسيق النصوص في برنامج أدوبي بريمير. سواء كنت بقائمة الإفكت كنترولز، هذا هو العنصر اللي أضفناه، بفتح السهم بهذا المكان يعطيني عناصر كاملة ممكن أتحكم فيها. وتتوجهنا إلى قائمة الجرافيكس من هذا المكان أو من قائمة ويندوز فعلنا الاسنشال جرافيكس، هي نفس المبدأ. فبتوجه إلى الإيديت وبيطلع معي كل خيارات النص بهذا المكان. الآن خلينا نتوجه أول شيء لتغيير نوع الخط، وليكن في عندي على سبيل المثال أخذنا هذا الخط. طبعا التكبير والتصغير رح يكون معك من هذا المكان.
تمام. فيك تكبر وتصغر وتختار لون للنص. خلينا ناخذ لون الأسود، وعندنا شيء اسمه هون ستروك، يعني فيني أعمل حدود تمام للنص. فينا كمان بالأرقام يلي على اليمين انك تضيف وتكبر وتصغر بما تشاء، وتختار لون للحواف. كمان بإمكانك تغير أي لون للحواف. كمان بإمكانك تفعل الباك جراوند، تختار لون للباك جراوند أو للأرضية، وليكن عندي حسب المثال فقط لا غير الآن حتى نجربها. بإمكاني أني أزيد ونقص موضوع الشفافية للباك جراوند اللي أخذناها، ونفس الشيء عندي موضوع التمدد على الحواف، فيني أكبرها وأصغرها وأعمل منها إطار، وهذه كل عناصر موجودة للتحكم بالباك جراوند. أيضا أخيرا في عندي شيء اسمه هون الشادو، يعني إني أعمل ظل للأحرف، وأختار أيضا ظل إذا حبيت أعمل ظل مثل ما شفنا للأحرف، وله عناصر كاملة لموضوع التحكم بالظل، الزاوية والبعد والقرب والشفافية وكل ما نحتاجه من خيارات الظل. تمام، كلها موجودة بهذا المكان. بإمكانك تطبق وتشوف خيارات الظل بالطريقة يلي بتعجبك، أو إذا حبيت تلغي الظل فبنلغيه بهذا المكان. هذا باختصار كيفية التعامل مع تنسيقات النصوص أو استخدام أدوات النصوص. طبعا بالأعلى هو المكان اللي بضع فيه المحاذاة وموضع النص بالضبط. تمام، هذا توسيط أفقي وتوسيط عمودي، وممكن تختار توسيط أفقي فقط وتوسيط عمودي فقط، وممكن نعمل منها أوبسيتي للنص مباشرة مثل ما شايفين بالضبط. طيب الآن نحن النص رح نسحبهم ليكون معنا بمنتصف الشكل اللي قمنا بإدراجه ورسمه. أيضا هذه الطبقة الخاصة بالنص بإمكانك تسحبها لأي مكان. خلينا نصغر شوي، تمام، إلى ما قبل الأخير مثلا. خلينا نرجع النص مثل ما كان ونختار لون أبيض، تمام، هو الأكثر ظهور مع اللون الغامق، تمام، بهذا الشكل. وبإمكان استخدام كمان قائمة الإفكت كنترولز بالاستعانة بالبوزيشن والسكيل والروتيشن وأيضا الأوبسيتي عشان تعمل موضوع التحريك مثل ما تعملنا بدروس سابقة بالضبط. لكن احنا رح نستعرض بشكل بسيط وجميل كيفية التعامل مع الكلر ميت وإضافة النصوص عليها. طبعا الكلر ميت ممكن يعني أنت تشتغلها بأكثر من طريقة. ممكن تكون عبارة عن فاصل، خلينا نغير اللون الأسود، تمام، ونشيل منها شفافية بالمرة. ويعني على سبيل المثال خليني أرجعها كمان مثل ما كانت. ممكن أن أستخدمها فينا نقول حواف مثل الشاشات السينمائية، أجعل لها عزل بالأسفل وبالأعلى، تمام. ممكن أضغط على مفتاح الألت وبنكر مع السحب للأعلى. الطبقة العلوية ممكن نحن نسحبها بهذا الشكل، يعني ربما يساهم معنا فينا نقول جعل الشاشة سينمائية إن صح التعبير. ورح نشوف كيف ممكن تخصيص هذه الشاشة بشكل سينمائي. على العموم الأشكال كتيرة والتعامل كتير. أنا حبيت فقط في المقدمة أشرح لكم الكلر ميت كيف ممكن إضافتها ووسائل استخدامها وكيفية إدراج النص بحد ذاته، وأهم العوامل أو الأدوات اللي أنا ممكن أضيفها على تنسيق النصوص. يلي حابين نتكلم عنه أكتر هو الماتريال الموجودة في ذاكرة البرنامج. يعني نحن لما منفعل Essential Graphics، تمام، رح نشوف إنه في عندي قوالب جاهزة قدم لي إياها برنامج أدوبي بريمير. خلنا نشوف بعض هذه القوالب ونشوف شو ممكن نعدل عليها. خلني أختار هذا القالب، بنكر عليه وبسحبه على الشاشة. ربما يعطيني رسالة أن الخط غير موجود، نعطي أوكي ما في مشكلة، ونختار أي خطوط أخرى من مكتبتنا في أدوبي بريمير. تماما، خلنا نشغل ونشوف. عرض النص بطريقة جدا جميلة واحترافية. هذه عناصر الجرافيك بما يخص النصوص والأشكال، تمام، بهذا البرنامج. بإمكاني أن أحدد الطبقة الخاصة بالتكست أو بالقالب اللي استخدمناه بالجرافيكس. رح يفتح عندي قائمة الإديت. عندي هذا النص الأول، وعندي هون النص الثاني، وعندي الشكل، وعندي تأثيرات، تمام. فممكن أن أنكر وبعمل دبل كليك حتى أنا أعدل النص. لكن ربما يعني على سبيل المثال خلني أحول عربي واكتب عالمكم، رح نشوف أن اللغة العربية أخذ بطريقة معكوسة ومقطعة. فكيف ممكن أنا أستفاد من هذه الماتريال والمواد الجاهزة باستخدامها ضمن حركات النصوص، وهي قوالب يقدم لي إياها البرنامج. كيف ممكن أني أنا أعربها واستفاد منها قدر الإمكان. رح أترك بصندوق الوصف رابط لموقع، هذا الموقع لتحويل النصوص. خلني على سبيل المثال أكتب كورس أدوبي بريمير. بنشوف أنه هذا الموقع قام بعكس الحروف، بعطي نسخ وتحويل، وبرجع إلى برنامج أدوبي بريمير وبنكر مرتين على النص الأول وبعطي لصق كنترول زائد في. بنشوف أنه النص انكتب معي بطريقة جدا جميلة وبسيطة وباللغة العربية. بتحاول أنك تدور على نوع خط يكون مناسب لك، وليكن عندي على سبيل المثال هذا الخط. وإذا حبيت أنك تغير اللون، الأمر الآن أصبح كله متاح معك وبالكامل. طيب نشوف الكلمة المرافقة. ممكن نكتب لها كلمة تانية، يعني مثلا في حكاية
شغف. تمام، نعطي نسخ وتحويل وبجي إلى أدوبي بريمير، نجي إلى التكست هو السلوغان أو النص الآخر، بنكر مرتين وبعطي كنترول زائد في. بنفس الطريقة كمان بنغير نوع الخط، بنحاول ندور على خط يكون سريع شوي لما ياخد معنا من وقت الفيديو. خليني اختار هذا النوع. تمام، وفيني اختار لون وليكن عندي على سبيل المثال هذا اللون. تمام، طيب راح نشوف الآن لما راح نشغل بأنه تم التعريب مع الحركات، بقيت جاهزة وجميلة جدا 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 وبطريقة جدا احترافية. هذه القوالب هي قوالب جرافيك جاهزة، بحسن أنا بعدلها وبضيفها من ذاكرة البرنامج. هذه هي من بروز بنكر عليها وعندي مكتبة كاملة ممكن أضيف عليها وأعدل منها أي شيء أنا محتاجه. طيب الشيء الأجمل من هذا الموضوع كاملا أنا محضر لكم الآن ورح ناخد بالأيام الجاية العديد من القوالب الاحترافية لعناصر الجرافيكس، كيف ممكن نحن نضيفها ونستفاد منها بطريقة جدا احترافية وجميلة. فرح نتوجه للمجلد اللي أنا محضر فيه الماتريال يا أصدقاء. بداية موضوع نوع الخط، هذا نوع الخط رح يكون جاهز لكم بحيث أنكم تحملوه إما من الموقع، تمام، من هذا الموقع، أو رح يكون مضاف مع الماتريال يلي رح أترككم إياها بصندوق هذا الوصف. فيكم تحملوا هذه الخطوط، طبعا بتحدد كل هذه الخطوط، بتنكر باليمين وبتختار انستول أو تثبيت إذا كان النظام عندك باللغة العربية. ورح نشوف عندي بهذا المجلد لما رح نفك الضغط عنه. طبعا اللي بيستخدم إصدارات قديمة من برنامج بريمير يستخدم المجلد الخاص بال 2018، واللي عم يستخدم إصدارات حديثة من 2016 وأعلى ممكن إنه هو يشتغل على هذا المجلد. طبعا أول شيء بثبت الخطوط، بتشغل أدوبي بريمير وبتظهر قائمة الاسينشال جرافيكس بالطريقة يلي بتعجبك، وبترجع إلى النافذة أو المجلد اللي أنت فكيت فيه الضغط لكل هذه العناصر، وهذه أسرع طريقة لحتى نضيفهم كلياتهم. ليش؟ قال لأن الإضافة من داخل البرنامج يمكن إضافة يعني عنصر. الإضافة من هذا المفتاح بنكر عليه مرة واحدة بيلي توجه إلى المكان يلي أنت حاطط فيه العناوين. هذه العناوين تمام، يعني مثلا 2016 بنلاحظ الآن لو أنا حجيت أحدد أكثر من عنصر لا يمكن الإضافة. فلحتى ما تتعذبوا إذا عندكم ماتريال كتيرة وعدد كبير، فأنت أبدأ بالنقر والسحب، الأمر راح يكون مجدي بطريقة أكثر. يعني بحدد العناصر كاملة وبننقر مع السحب وبنسقط العناصر بنافذة الجرافيك أو بالإسنشال جرافيكس بهذا المكان، حتى يقوم البرنامج الآن بتحميلها جميعا إلى نافذة البرنامج وبدء الاستخدام. فبننزل بالسكرول للأسفل لحتى نوصل عند العناصر الجديدة يلي قمنا بإيش بإضافتها للبرنامج. رح نشوف هذه العناوين السحرية والجميلة والرائعة للغاية. طبعا هذه العناوين كلها إنجليزية. إن شاء الله تعالى بالأيام الجاي رح ندور عن كل القوالب اللي أنتم بتحتاجوها للتعامل معها وباللغة العربية مباشرة. وليكن على سبيل المثال عندي هذا العنصر لطريقة عرض نص بشكل جدا جميل ممتاز. تمام، نفس المبدأ بتوجه إلى إيديت ورح تشوف إنه في عندك مجموعة خيارات للتعديل على هذا القالب من قوالب جرافيكس للجاهزة. رح تشوف عندك النص الأول وعنا هون النص الثاني وعنا الألوان المستخدمة ببساطة واختصار، وما عندك أي متطلبات تانية. بتحب إنك تعدل بالنص اللغة الإنجليزية، هو أساسا يدعم اللغة الإنجليزية. بتحب إنك تحول اللغة العربية، بتلجأ إلى الموقع اللي رح يكون موجود الرابط بصندوق الوصف. خلينا نرجع نعيد نكتب كورس أدوبي بريمير، تمام، وبعطي نسخ وتحويل وبرجع إلى برنامج أدوبي بريمير وبقوم بإزالة النص الافتراضي وبعطي كنترول زائد في. رح نشوف إنه يعني قبل مني باللغة العربية بشكل كامل وشكل جميل. بحسب بكبر وبصغر طبعا. وفي عندك التكست 1 كلر، فيك تغير اللون من هذا المكان للنص الأول أو النص الثاني أو الشكل الأول. نفس الشيء عنا إياه هون، بإمكانك تختار البولد يعني أسود العريض، وبإمكانك تختار أنواع للخط تغير وتقبل منك أي نوع من أنواع الخطوط باللغة العربية اللي أنت مثبتون. خلينا ندور على خط على عجل ونستكمل هذا اللقاء وليكن عندي هذا النوع. بالنسبة لموضوع النص الثاني خلينا نجرب مثلا، تمام، ونكتب في قناة حكايتي شغف، بعطي نسخ وتحويل وبرجع إلى أدوبي بريمير، بنجي على التكست بقوم بالإزالة ولصق جديد. رح نشوف في قناة حكاية شغف تم إيجادها. كمان بنحسب منكبر ومنصغر، وفيك تغير اللون لتكست 2 كلر، هذا هو اللون الخط الثاني. نختار أي لون وليكن عندي على سبيل المثال هذا اللون. طبعا
الريكتانجل او المستطيل بامكانك تغير لونه ايضا بنفس المكان. بيكون طلعت بمخرج جميل جدا جدا بالتعديل على هذا القالب من قوالب الجرافيك اللي عم نستخدمها لعرض النصوص بطريقة احترافي. فمنشغل الآن ومنشوف كيف تم تعديلنا على القالب الجديد وإظهار العناصر بشكل جدا جميل. طبعا بعد ما تقوم بعملية الريندر وتخريج رح يكون معك بدقة عالية جدا جدا مثل ما أنا شايفين بالضبط يا أصدقاء. طيب نفس المبدأ إذا حبيت تجيب أي قالب وتعدل بهذه الطريقة، الموضوع جدا جميل ومتاح لك حتى مع أنواع الخطوط أنا حملت لك إياها إذا حبيت تستخدمها حتى في اللغة الإنجليزية. أتمنى إن شاء الله أكون قدمت لحضراتكم الشيء الجميل والنافع، ولا أخفيكم كالمعتاد. فتكرما لا تنسوني من التفاعل والدعم، وألقاكم على خير ودمتم برعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.